الرزين، 21، من رادس. باش نسمع في الغناء كيما اي عبد، ومن بعديك maman elle a remarqué اللي انا صوتي حلو، donc حطتني في ال chorale، c'était en 2007. شوف دمعتي لهفتي، حتى العيون تقول أحلى كلام أحفظه يضيع من نظرة. شوف دمعتي لهفتي، حتى العيون تقول. En 2008 عملت كارتاج 50 صليحة، وبديت مع شوية مع الكورال، شوية مع des conservatoires. قريت في l'institut conservatoire عامين وبطلت. عرفت اللي فما ال compétition par internet. J'ai un ami اللي هو déjà candidat معاكم، وراني ال publication، c'est bon، جينا زوز. وقت اللي عرفت لي انا parmi les candidats فرحت، خاطر انا جيت باش ناخذ.